اليوم ميمتي باش تودكم بالوصفة الكاملة الكسكسي قمح باللفت. شوفوا لك المنظر، شوفوا لك البنة. في بلايص أخرى يسميوه كسكسي بالمرشاء. خذينا ربطة اللفت، ربطة سلق عربي، نظفناهم، غسلناهم بالباهي، قطعناهم وخليناهم يغليوا لمدة نص ساعة في الماء. بعد سقطرناهم وحطيناهم في القدر باش نطيبوا به. تو نتعداو للكسكيس. خذينا تشيش القمح، بليناه بالماء، خلطناه وزدنا له دقيق القمح. كسكيس كسكسي بالقمح يحب برشا الماء وبرشا التحريك. ما ننساوش بالطبيعة نحطو زيت الزيتونة ونزيدو نحركو بالباهي. توا الكسكسة الأولى نحطو الكسكسي فور كان على الماء واللفت. توا كي يفور الكسكسي نهبطوه ونبلوه بالباهي ونمشيو نحضرو الفاح متاعنا اللي هما تابل، فلفل هروس، ملح وثوم. بالطبيعة باش نهرسوهم في المهراس. نحطو في القدرة متاعنا حمص déjà طايب، الفاح متاعنا، بصل وطماطم، زيت زيتونة كاس ونص، مغرفتين طماطم concentrée، مغرفتين فلفل للنكهة. يبنى الكسكسي كان كي نحطو الفلفل ملاحي من ليديات ميمتي. تو نزيدو نبلو الكسكسي ونرجعوه يفور التفيرة الثانية. تو كي حضرت التفيرة الثانية شوفوا المرق كيفاش طاب. نخلطو الكسكسي بتاعنا بالمرق. كسكسي قمح قد ما ترويه باقي يشرب. نزيدو المرق من الفوق. توا شوفوا معانا النتيجة، بالحق حاجة بنينة على الاخر. قولوا لنا انتم منين تعملوا كسكسي قمح باللفت كيفنا ولا؟